العتبى حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. دعا. هل كان في باله ان الدعوة دي هتصعده إلى ما لم يصله علم بشر ويخرج إلى بساط الأنس ويكون ما يكون، أم أنه دعا وصنع ما عليه؟ هو دعا وصنع ما عليه فقط، لكن ربنا أجاب بما هو أعلم به. لذلك ما عليك إلا أن تدعو ولا تحمل هم الإجابة، وسيب الإجابة، هو سيجيبك بأفضل مما تظن أنت. ما عليك إلا أن تدعو. المحن تولد المنح وتأتي في طياتها المنح. قلنا تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. بعدما ضيق على الحبيب كما قلنا ودعا هذه الدعوات كان الإسراء والمعراج. أنا بس هاخد ملحوظة سريعة في الجماعة اللي شككوا في الإسراء والمعراج وقالوا ده كان بالروح. وسبحان الله، لا أدري هل العلم يصل لدرجة التشكيك؟ يا رجل لو كان بالروح وفي الصباح قال رسول الله لقريش صلى الله عليه وسلم لقريش بأنني حلمت في الحلم أنني صليت في بيت المقدس وأتيت، هل كان هذا يحرك له ساكن؟ الإنسان يحلم أنه مات ثم عاد إلى الدنيا. هم صنعوا كل ما صنعوا هذا لأنه قال لهم ذهبت أنا بروحي وجسدي. هو لا يمنع أنه شاف رؤية قبل أن تكون حقيقة عشان يطمن قلب ربنا سبحانه وتعالى، شاف قبل كده رؤية ثم جاءت الحقيقة. والدليل الأقوى موجود في آيات المعراج، لأن آيات المعراج قالت ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى. الروح مؤنثة، لو كانت الروح اللي طلعت كان قال ثم دنت فتدلت فكانت قاب قوسين أو أدنى. القرآن ما فيش واحد على مليار من خطأ أبدا. يبقى إذن كانت بالروح وبالجسد. هذه الرحلة برهنة الحب بين الأنبياء، وده درس عظيم عايز ينتشر بين البشر الآن. الأنبياء هناك محبة بينهم وبين بعضهم ظهرت في أنهم استقبلوه في بيت المقدس ثم استقبلوه بعد ذلك في السماوات، ثم ظهر وبرهن أكثر في شفقة سيدنا موسى علينا لما سيدنا موسى يشفق ويقول له ارجع واسأل ربك التخفيف، لأن 50 صلاة أنا طلبت من بني إسرائيل أقل من هذا فما استطاع، وقعد يرجعوا لما بقوا 5 وأراد يرجعوا بعد ال5. دي تدل على أن الأنبياء يحبوا بعضهم البعض. شوف اسمع هذا الحديث في البخاري من حديث سيدنا أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أنا أولى الناس بعيسى ابن مريم في الدنيا والآخرة، والأنبياء أخوة لعلاه أمهاتهم شتى ودينهم واحد. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحديث آخر في البخاري عن سيدنا أبي هريرة يهودي يبيع سلعته فكأن من طلب منه أعطاه أقل مما تستحق، فقال له لا والذي فضل موسى على العالمين. فهذه الكلمة أغاظت المسلم لطه معه على وجهه، فذهب اليهودي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقص عليه ما حدث، فأتى بالمسلم فقال له يا رسول الله قال كذا، فقال صلى الله عليه وسلم بعدما رؤي الغضب في وجهه، غاضب وكان لما يغضب يرى الغضب في وجهه صلى الله عليه وسلم، ثم قال لا تفضلوني بين أنبياء الله فإنه ينفخ في الصور فيصعق من في السماوات ومن في الأرض
إلا من شاء الله، ثم ينفخ فيه أخرى فأكون أول من بعث، فإذا أنا بموسى آخذ بالعرش فلا أدري أحوسب بصعقة يوم الطور أم بعث قبلي. صدقت يا حبيبي يا رسول الله. شوف الأدب الجم، يقول لك ما تفضلونيش على الرسل، والحديث ده صحيح. وأنا أول من أبعث أجد موسى قد سبقني قائما بالعرش. حديث آخر، رجل قال له يا أفضل خلق الله، رجل الحديث عند سيدنا أنس، رواه سيدنا أنس، قال له يا خير البرية، فقال صلى الله عليه وسلم ذاك إبراهيم عليه السلام. خير البرية هو إبراهيم عليه السلام. قال عن سيدنا يوسف هو الكريم ابن الكريم ابن الكريم. هذه أخلاق الرسل وأخلاق الأنبياء، لو تخلق بها أصحاب الديانات، مش هقول الديانة الواحدة، لو أصحاب الديانات تخلقوا بهذه الأخلاق كانوا عصبة واحدة على غير المؤمنين بالديانات. لا، ما نراه الآن أن أصبح الدين الواحد تحزبوا على بعض وبدعوا بعض وكفروا بعض بالجهل بهذا الدين العظيم. مكانة المسجد الأقصى، وأنا أريد أن أوجز لأن الوقت أزف. شوف ربنا لما يقول سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام، ويأتي بكلمة المسجد الحرام دون شيء، ثم يأتي على المسجد الأقصى ويقول إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. ده لمحة من الله. إذا كان حوله مبارك يبقى هو إيه جوه؟ ده تعبير رباني، تعبير. النهارده يريدون أن ينسوننا هذه القضية بأنه مصر نبينا، وأنه القبلة الأولى، وأنه مكان الأنبياء الذين نؤمن بهم جميعا. كل الأنبياء نحن لا نفرق بين أحد من الرسل. هي أرض المحشر والمنشر. عن ميمونة مولاة النبي قال قلت لرسول الله صلى الله عليه وسلم أفتنا في بيت المقدس، قال أرض المحشر والمنشر، ائتوه فصلوا فيه فإن صلاة فيه كألف صلاة في غيره. قلت أرأيت إن لم أستطع أن أتحمل إليه؟ قال صلى الله عليه وسلم فتهدي إليه زيتا يسرج فيه فمن فعل ذلك كمن أتاه فصلى فيه. رواه ابن ماجه. يا رجال، بيت المقدس أسير، وحتى ننسى بيت المقدس نجحوا في وضع فتن بيننا، أصبحنا انشغلنا في الفتن التي بيننا لننشغل عن القضية الأساسية هذا المكان. فأنا أسأل الله أن نصحو لذلك وننسى خلافاتنا، ويضع بعضنا بعضا يده في يد أخيه حتى نتحرك لفك أسر هذا المسجد الذي في يد أحفاد القردة والخنازير، وحتى نعلم أن مهمتنا في الأرض هي الإمامة كما أما رسولنا الأنبياء. نحن مهمتنا في هذه الأرض مهمة الإمامة، لا أن نكون في زين العالم كما نحن الآن. أسأل الله أن يردنا إلى دينه ردا جميلا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله يتولى الصالحين. قال في سورة العلق كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة. هذه الآيات نزلت في حق عدو الله أبي جهل، لأنه لما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يسجد بحيال الكعبة اغتاظ وقال لقريش كيف تركتموه يصنع هذا بجوار البيت؟ واللات والعزى
لو رأيته لوطئت رأسه بقدمي هذا ولأعفرن وجهه بالتراب. فأتى فإذا برسول الله صلى الله عليه وسلم بحيال الكعبة، فصمم أن ينفذ قسمه، فلما اقترب منه إذا هو يعود على عقبه ويشيح بيديه كأنه يدفع شيئا، فقالوا له ما هذا؟ قال رأيت بيني وبينه خندقا من نار وأجنحة وهو لو تقدمت لسقط. فقال صلى الله عليه وسلم لو اقترب مني لو دنا مني لاختطفته الملائكة عضوا عضوا. هذه الآيات شاهد شاهد من أهلها، بروفيسور اسمه كيس ألمور، عالم كندي، بيقول وظائف المخ وخاصة الفص الأمامي من المخ لم يعلم في أي كتب الطب ولا أي كتب على وجه الأرض أي شيء عنه إلا في كتاب واحد القرآن الكريم قبل سنة 1842. واللي حصل سنة 1842 صدفة، وهم بيشقوا طريق في أمريكا، طار شيء على عامل في السكة الحديد على جمجمته، أخذ شيئا وأخذ جزءا من مخه الأمامي، الفص الأمامي من المخ، لأن المخ 4 أقسام أكبرهم الفص الأمامي، فشال الجزء ده. لما خف هذا العامل وجدوه يرى ويسمع ويتحرك وكل شيء، لم يتغير عليه شيء إلا أنه أصبح كالطفل الوديع، لا يأخذ قرارات ولا يأخذ رأيا وليس له أمر. فبدأ العلماء يعلموا أن هذا الفصل هو الأمامي من المخ هو المسؤول عن القرارات، وهو اللي بيبني شخصية الإنسان. لذلك في بعض الولايات في أمريكا المجرم الذين لا يستطيعون أن يسيطروا عليه يعملوا له عملية ويشيلوا الفصل الأمامي يبقى كالطفل الوديع. فبيقول من الذي أعلم محمدا هذا قبل ذلك بقرون ان الفصل الامامي ده هو المسؤول عن اخذ القرار وعن الكذب وعن الصدق وعن الخطأ، الا ان يكون هذا ليس كلامه. ده حضر مؤتمر في القاهرة هذا الرجل وجاب بعض الصور لمخاخ الحيوانات والإنسان،
قالوا لا العبد هيعلمك بقى. لذلك فوجد عبدا من عبادنا اتيناه رحمه من عندنا وعلمناه من لدنا علما. العبوديه، حد يقدر يمنعني من العبوديه؟ هل انا اتحجج النهارده بان في تضييق عليا؟ يضيق عليا ايه؟ طب انا ايماني في قلبي، الى ان يفتح قلبي ويصل الى ايماني هكون مت شهيد. مفيش حجه لحد. العبوديه هي كانت سبب. الامر الثاني ان الهديه التي هي الثمره من الاسراء والمعراج الصلاه. طب ما هي الصلاه من رحمه ربنا وحبه لنا جابها بديل عن المعراج، ولا تركب براق ولا تفتح السماء الاولى ولا تروح ولا تيجي. قام مديلك بقى بنقول ايه عليه في الكمبيوتر نموذج مصغر او الايقونه الاساسيه لرحله الاسراء والمعراج كلها في الصلاه، بسطها لك خالص. لذلك النبي وضحها وقال الصلاه معراج المؤمن. الصلاه معراج المؤمن. لذلك شوف في اخر السوره اللي احنا بنقول فيها كلا لئن لم ينتهي، اخر السوره اسجد وايه؟ الله اقرب مسافه بينك وبين الله وانت ساجد. مش اصل الله بذاته على عرشه وبعلمه وسمعه وبصره في كل مكان، اسجد واقترب. لذلك يا رجاله وهختم الخطبه بقى. الحوار كان ايه لما النبي وصل لبساط الانس؟ قال التحيات لله، فسمع النداء التحيات لله والطيبات والصلوات لله، فسمع الرد التحيات لله والطيبات والصلوات لله. السلام عليك يا ايها النبي، التحيات لله والطيبات والصلوات لله. السلام عليك يا ايها النبي ورحمه الله وبركاته. هنا بقى في خلاف، انا مع الخلاف ده ما تزمش بيه، يعني انا ضد الخلاف بتاع ان هو كان بالروح، لا كان بالجسد. انما هنا الخلاف بقى بين العلماء، هل الرد السلام عليك يا ايها النبي كان من الملائكه ام كان من الله بذاته؟ هنا خلاف، انا لا اقطع به. خلي بالك، سمع بقى الرد السلام عليك يا ايها النبي، فلم هو شوف بقى السلام هنا كان من الملائكه يبقى دعاء واستغفار، وان كان من الله يبقى رحمه. فعشان هو فيه عطاء ما خدوش لنفسه، قال ايه بقى؟ السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. كل صالح ياخد ايه؟ من اشهد ان لا اله الا الله، فسمع واشهد ان محمد. قول لي بقى الحوار ده انت هل هو بقى خاص بالنبي ام بقى كان هو الفرض في التشهد؟ عشان ااكد لك ان الصلاه ربنا سبحانه وتعالى عملها نموذج مصغر للاسراء والمعراج. لذلك الاسراء والمعراج 3 مراحل. مرحله كامله من المسجد الحرام للمسجد الاقصى، ومن المسجد الاقصى لسدره المنتهى لما وقف سيدنا جبريل، واقرب القرب لما بقى سيدنا جبريل قال له تقدم ودنا فتدنى. مرحله ثالثه الصلاه، الهيئه الاساسيه الايه؟ الوقوف رقم 1. الهيئه الثانيه الركوع رقم 2. الهيئه الثالثه اقرب ما تكون اللي هي الايه؟ السجود. اسجد واقترب. اسال الله العظيم رب العرش العظيم ان يجعلنا من المقربين. اللهم اجعلنا من المقربين. اللهم واحد صف امتنا. اللهم من ارادنا بخير فوفقه لكل خير، ومن ارادنا بسوء يجعل تدبيره في تدميره، ودمره كما دمرت عادا وثمود. اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. اشف الصدور والابدان. اللهم اشف الصدور والابدان. ارحم موتانا جميعا يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى اللهم وسلم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم.